مع الأسف احنا عراقيين، بس أقول هاي تطعن بشرف امرأة عراقية. منى سامي لأن نزلت تغريدة انتقدت بيه، شوف الردود اللي صارت. هي هاي غيرتنا، نطعن بالشرف. أول واحد أبو حالوب، شوف شلون منتقدها. بس أريد أسأل سؤال، شيرة لو جوليت؟ يمكن مزيل. انتو والطوبة شنو؟ روح نفخي أشياءك أحسن والله، عوف الطوبة هاي. انت لاعب عراقي وهيك تحكي. شعتب على راح اقول لك شغله واحده، والله العظيم السالفه مو يمك، المفروض من منى سامي ترفع عليك دعوه، انت مباشره دخلت. خلينا نقرا الثاني حتى نحكي. وهاي ثاني واحد اللي موافق علي الكابتن عماد محمد، اللي هو لازم فريق. شوفوا، راح احكي لكم شيء مختصر. فانصحه بالذهاب وتسجيل الاهداف في شباك منى سامي، ومن ثم الاغتسال، ومن ثم عمل فحص DNA للتاكد من عراقيته.